رب. ان شاء الله ما حد يخربنا. ان شاء الله، بس وعليك وادم الله اكبر من جوا لي جوا. لا، واذا انت مثل ما تقول يعني صاحب صاحب ما يخربك واحد، ان شاء الله، ان شاء الله ما نفع. الله كريم، ان شاء الله خير. يلا خل نروح. يلا. لا حبيبي حبيبي، شلونك؟ شو اخبارك؟ شو امورك؟ مشتاق لك. شلون الشيخ؟ عم ايش دعوه عليك؟ يا بس ويا علاوي لا تجي يمنا، لا تطلع. شو ندري يعني يا من لا، خلينا ندري صاحبك كلش، بس شوي خل نشوفك، لا لا نطلع. هو لا جاء نطلع. خابرني، ويعني وانا خابره ونطلع بعد ما. والله لو اسولف لك يمكن حتى هذا البشر ما تمشي وياه. شنو؟ نار على سوالفه، بس حتى استحق انت. لا، بس عاد ما يحكي علي اخر شيء اتوقع. وهي انت ما تتوقعه، بس يعني خليها سكته يا اخي. يمي يجي يحكي شكل يمي، يمكن ما ادري، الله اعلم. والله العظيم خليها سكته، دائما يجي لي يقول لي.